في العام 34 هجريا كانت شواطئ البحر الأبيض المتوسط على وشك بأن تشهد أكبر المعارك البحرية بين قوات المسلمين وقوات الدولة البيزنطية. فالإمبراطور الروماني قسطنطين الثاني قد استاء من نجاحات المسلمين الأخيرة ضدهم، وأراد بأن ينتقم بالطريقة التي امتاز بها البيزنطيون، ولذلك فقد حشد ما يقرب من 600 سفينة حربية وقادها بنفسه للفتك بالمسلمين. وفي المقابل استعدت قوات المسلمين حديثة العهد بالبحر بسفنها التي تقترب من 200 سفينة لاستقبال هذا الهجوم الشرس. فترى ما الذي حدث في ذلك اليوم؟ تبدأ قصتنا في فترة خلافة الفاروق عمر رضي الله عنه ثاني الخلفاء الراشدين، حينما كان المسلمون يواصلون تقدمهم في العراق والشام لطرد جيوش أكبر قوتين عرفهم ذلك الزمان، ألا وهم قوات الفرس في الشرق وقوات الروم في الغرب. فبعد نجاحهم المبهر في ضم أراضي الشام وتطهير شبه الجزيرة العربية من أعدائهم، بدأ الولاة في التفكير باقتحام البحر لحماية سواحل بلاد الشام ومصر من هجمات الروم المتكررة عليها. فالروم قريبون للغاية من السواحل الإسلامية، وبإمكانهم استخدام أسطولهم البحري في الهجوم على المدن الحيوية والاستيلاء عليها. فقد كان للروم قواعد بحرية عديدة، وانتشر أسطولهم في كل مكان، وكان لديهم دور لصناعة السفن في القسطنطينية وعكا وقرطاجة وسراقوسة ورفنا وغيرها من المدن. ولذلك بعد أن تولى معاوية بن أبي سفيان ولاية الأردن ودمشق واطمأن على استقرار الأوضاع بالبلاد، أرسل إلى عمر رضي الله عنه وأخبره بضرورة غزو البحر حتى يأمن المسلمون غدر الروم. فقال له في تلك الرسالة: إن قرية من قرى حمص يسمع أهلها نباح كلابهم وصياح ديوكهم. وقد كان معاوية يقصد جزيرة أرواد القريبة من الساحل. فاستغرق عمر رضي الله عنه وقتا كثيرا في التفكير واحتار: أيسمح للمسلمين بركوب البحر وهم لم يعهدوه من قبل؟ هل يتركهم وهم معدومي الخبرة لقتال أسطول الروم البحري الذي تسيد البحر لمئات السنوات حتى عرف باسم بحر الروم؟ فخاف عمر على أرواح المسلمين، وأرسل رسالة إلى معاوية قال فيها: إن سمعنا أن بحر الشام يشرف على أطول شيء على الأرض، يستأذن الله في كل يوم وليلة في أن يقبض على الأرض فيغرقها، فكيف أحمل الجنود في هذا البحر الصعب؟ وتالله لمسلم أحب إلي من كل ما في البحر. فاستقبل معاوية تلك الرسالة بخيبة أمل، ولكنه لم ييأس، فألح من جديد على الفاروق وأعاد طلبه عدة مرات مبينا أهمية ذلك لحماية أراضي المسلمين. فاحتار قلب عمر رضي الله عنه، وأرسل إلى عمرو بن العاص والي مصر، حيث كان يثق كثيرا في رأيه، وطلب منه بأن يصف له البحر ومن يركبه. فكتب إليه عمرو بن العاص قائلا: إني رأيت خلقا كبيرا يركبه خلق صغير، إن ركض حرق القلوب، وإن تحرك أزاغ العقول، يزداد فيه اليقين قلة والشك كثرة، وهم فيه كدود على عود، إن مال غرق وإن نجا برق. فلما قرأ عمر الكتاب كتب إلى معاوية وقال: والله لا أحمل فيه مسلما أبدا. وفي حقيقة الأمر لم يعارض عمر رضي الله عنه الفكرة بشكل تام، ولكن لأنه كان رجلا ذا حكمة أراد بأن يتريث حتى يتوفر للمسلمين أسطولا بحريا قويا يستطيع به مواجهة سفن الروم العديدة، ولم يرغب في المغامرة بأرواح المسلمين حتى يتم له ذلك. ولذلك فقد توقف تنفيذ تلك الفكرة حتى جاء عثمان بن عفان رضي الله عنه للخلافة بعد وفاة الفاروق. فبعد وفاة عمر رضي الله عنه بوقت قصير تحققت مخاوف معاوية بن أبي سفيان عندما نجحت قوات الأسطول البحري البيزنطي في استرداد مدينة الإسكندرية من المسلمين في العام 24 هجريا. ورغم نجاح المسلمين السريع بعد ذلك في طردهم من المدينة والسيطرة عليها، إلا أن رغبة معاوية ازدادت في تأمين المدن الساحلية خوفا من تكرار الهجمات. فكتب معاوية بن أبي سفيان إلى الخليفة الجديد وعاد عليه نفس الطلب الذي طلبه من عمر رضي الله عنه من قبل. فوافق عثمان رضي الله عنه بعد تفكير عميق على طلبه، ولكنه اشترط عليه بأن لا يجبر أحدا من المسلمين على ركوب البحر، وأن يترك لهم حرية الانضمام للأسطول أو الابتعاد عنه. ففرح معاوية لاستجابة عثمان رضي الله عنه، وشرع فورا في بناء الأسطول الحربي للمسلمين، واتخذ من عكا ومصر مركزين لصناعة تلك السفن، وأعلن فورا فتح باب التطوع للالتحاق بالأساطيل الإسلامية. وكانت المفاجأة
في قدوم أعداد كبيرة من رجال المسلمين تطلب الاشتراك في الحملة البحرية، وأمضى الرجال ليلهم ونهارهم في تجهيز تلك السفن من أجل الحملة القادمة. في خلال تلك الأثناء كانت قوات المسلمين البرية تكتسح الشرق والغرب، ففي العامين 24 و25 هجريا نجحت قوات المسلمين في الإغارة على بلاد أرمينيا التابعة للدولة البيزنطية، وبعد أن حققت الكثير من النجاحات هناك انعطفت غربا وتوغلت في غرب الأناضول في قلب الإمبراطورية البيزنطية حتى وصلت إلى عمورية. وفي نفس الوقت كانت قوات المسلمين بقيادة عبد الله بن الزبير وعبد الله بن أبي السرح تنتصر على قوات الروم في معركة سبيطلة في صحراء ليبيا، وتقتل قائدهم جريجوري وتبدد جيشه. وكانت تلك المعركة السبب الرئيسي في ضعف وإنهاء سيطرة الروم على أفريقيا بعد ذلك. وكل ذلك كان يتم بينما كان الجميع يعمل على تجهيز الأسطول الإسلامي بأفضل شكل ممكن. وبالفعل ما أن تحقق ذلك حتى قرر معاوية بن أبي سفيان بأن تخرج حملتان بحريتان لأول مرة في تاريخ المسلمين من الشام ومصر، على أن يكون قائد أسطول الشام هو عبد الله بن قيس الحارثي، وقائد الأسطول المصري هو واليها عبد الله بن أبي السرح. وكانت الخطة أن يجتمع معا أمام جزيرة قبرص ويضموها لسلطان المسلمين. وبالفعل في العام 28 هجريا صارت السفن الإسلامية وهي تحمل العدة والعتاد والتقت عند سواحل جزيرة قبرص، وأرسل المسلمون إلى أهالي قبرص ليخبروهم بأنهم لم يأتوا لغزوهم، وإنما لدعوتهم إلى الإسلام والحماية حدود بلاد الشام من الروم. فقد كان الأسطول الروماني دائما ما يتخذ الجزيرة كمحطة للراحة والتزود بالمؤن خلال حملاتهم البحرية على المسلمين. وبعد حصار بسيط للمدينة استسلمت الجزيرة بالفعل وصالح أهلها المسلمين. تجرأ المسلمون بعد نجاحهم البحري الأول، واستطاعوا في السنوات القليلة التالية بأن يتوسعوا في حملاتهم، ونجحوا في الإغارة على أهم موانئ الأسطول البيزنطي القريبة من الشام. وفي العام 33 هجريا قاموا بضم جزيرة قبرص بشكل نهائي بعد أن خرق أهلها العهد وساعدوا الأسطول البيزنطي وزودوه بالمؤن تحت الضغط. كما نجحوا في العام التالي في الإغارة على جزيرة رودس القريبة للغاية من ساحل الروم. فلما وصلت أخبار نجاحات المسلمين البرية في آسيا الصغرى وأفريقيا ونجاحاتهم البحرية في البحر الأبيض المتوسط إلى قسطنطين الثاني حاكم البيزنطيين، استشاط الرجل غضبا من توالي الهزائم أمام المسلمين، وأراد بأن يعيد هيبة الإمبراطورية من جديد أمام العالم، وبدأ يفكر في خطة لإجهاض قوة المسلمين البحرية النامية واستعادة الجزر التي فقدها. ولذلك فقد أعلن بأنه بصدد تجهيز حملة بحرية كبرى لم يسبق لها مثيل لتدمير الأسطول الإسلامي وكسر شوكته، وبدأ على الفور في إعداد السفن وتجهيزها بالمؤن والأسلحة حتى توفر له عدد بين 600 إلى 800 سفينة حربية، وانطلق بعدها صوب جيش المسلمين. اختلفت المصادر العربية والأجنبية حول سنة ومكان وأسباب معركة ذات الصواري. فبالنسبة لأصحاب الرأي الأول فقد ذكر الطبري وابن أثير وغيرهم بأن المعركة قد وقعت في العام 31 هجريا، وقالوا بأنها كانت ردا من الإمبراطور البيزنطي على نجاحات المسلمين البرية تحديدا في أفريقيا ضدهم، فأراد بأن يسدد لهم ضربة قاسمة ويسترد مصر منهم. أما أصحاب الرأي الثاني وهو الرأي الذي تبنته كافة المصادر الأجنبية وعدد كبير من المؤرخين المسلمين بالعصر الحديث، فقد رأوا بأنها كانت في العام 34 هجريا. فيقول دكتور أرشبيلد دي لويس بأن غارات المسلمين البحرية واحتلالهم للجزر في البحر المتوسط أثار حماسة البيزنطيين، وأرادوا تجهيز حملة بحرية قوية ضدهم ردا على ذلك. ويوافقه في ذلك المؤرخان المصريان عبد الرحمن الرافعي وسعيد عاشور. ولم يقتصر الاختلاف بين المؤرخين على ميعاد وسبب حدوث المعركة، وإنما امتد أيضا إلى مكان حدوثها، فلم تذكر المصادر العربية صراحة مكان حدوث المعركة سوى مصدر وحيد، بينما خالفته جميع المصادر الأجنبية. ولذلك فقد انقسمت الآراء بشكل كبير بين مختلف المؤرخين حول ذلك الأمر. فالفريق الأول يرى بأن تسمية المعركة باسم ذات الصواري يرجع إلى المكان الذي دارت به المعركة، ألا وهو ساحل لايقية في جنوب غرب آسيا الصغرى في مكان يدعى فونيكا، والذي اشتهر بكثرة الأشجار التي تصنع منه السفن. وقد اعتمد ذلك الفريق على قول الطبري حتى بلغوا ذات الصواري، وقول ابن الأثير
وأقام عبد الله بن سعد بذات الصواري، ويؤيدهم في ذلك الأمر أرشبيلديلوس، والذي أكد على انتشار غابات الثروة الكثيفة في ذلك المكان والذي تصنع من أشجارها السفن. وهذا الفريق يرى بأن الأسطول الإسلامي قد تحرك من سواحل آسيا الصغرى والتقى مع الأسطول المصري عند ساحل لايقية، عندما تفاجأ الجميع بكثرة عدد السفن البيزنطية المقبلة عليهم. أما الفريق الثاني فقد رأى بأن مكان حدوث المعركة كان ثغر فونيكا الذي يقع غرب الإسكندرية بالقرب من مدينة مرسى مطروح. وقد اعتمد ذلك الفريق على قول ابن خلدون بأن قسطنطين قد خرج غازيا إلى الإسكندرية بعد ما أصاب الروم في أفريقيا، ويؤيده في ذلك صاحب كتاب النجوم الزاهرة في ملوك مصر والقاهرة، وهو المصدر الوحيد الذي ذكر صراحة بأن غزوة ذات الصواري كانت من البحر ناحية الإسكندرية. وأكد على ذلك الدكتور أحمد الشامي في كتابه الخلفاء الراشدون، وقد علل الجميع تبنيهم ذلك الرأي بقوة الأسطول البيزنطي، وأنه كان أكثر جرأة على مهاجمة السواحل العربية والإسلامية، وأن المصادر العربية قد ربطت بين خسائر الروم في أفريقيا وبين المعركة، فكان من الطبيعي مبادرتهم بالهجوم على المسلمين. على كل حال، سواء كانت المعركة في ساحل لايقية أو بالقرب من الإسكندرية، فقد تفاجأت السفن الإسلامية بعد أن اجتمعت معا بكثرة السفن البيزنطية التي تقبل عليها، وتسمر الجميع في مكانهم لهول الموقف. فها هو الأسطول الأقوى في المنطقة يقبل بأكثر من 600 سفينة حربية لملاقاة الأسطول الإسلامي حديث النشأة بسفنه التي تقترب من 200. فقام عبد الله بن أبي السرح قائد الأسطول البحري وجمع المسلمون لاستشارتهم في طريقة القتال، فقال لهم: أيها الناس، قد بلغني بأن البيزنطيون قد أقبلوا في 1000 مركب، فأشيروا عليه. فلم يجيب أحدا عليه، فجلس قليلا حتى يطمئن فؤادهم، ثم وقف ثانية وعاد السؤال عليهم، فلم يجيبه أحدا مرة أخرى، فجلس قليلا ثم قام في المرة الثالثة وقال أنه لم يبق شيئا من الوقت، فأشيروا عليه. فقام رجل من أهل المدينة وقال: أيها الأمير، إن الله جل ثناؤه يقول: وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. فقال عبد الله: إذن فاركبوا باسم الله. صارت السفن الإسلامية نحو عدوها، وعندما اقتربوا منهم صاح أحد رجال المسلمين في الروم وخيرهم بين القتال على البر أو في البحر، فتعالت الأصوات البيزنطية قائلة: بل البحر، سنقاتل في البحر. وكان ذلك يرجع لمعرفتهم بتفوقهم البحري الكبير في ذلك الوقت، فبدأت استعدادات الطرفين للقتال. ولكن لما كان الليل قد اقترب، وبسبب سكون الرياح وعدم قدرة السفن على التحرك، فقد قرر المسلمون بأن يرسوا في مكانهم بالقرب من الساحل انتظارا للصباح الباكر. وقد توقفت السفن البيزنطية على مسافة منهم، مكتفية بإثارة الفزع بأعدادها الرهيبة في قلوب المسلمين، حتى تتحرك الرياح ويأتي وقت المعركة. في تلك الليلة بات المسلمون في معسكرهم يقرؤون القرآن ويدعون الله بالنصر، بينما ظل البيزنطيون يضربون النواقيس للدلالة على حالة الحرب. وفي خلال الليل حلم الإمبراطور قسطنطين الثاني بأنه في مدينة سالونيك باليونان، فلما استيقظ أحضر مفسر الأحلام الخاص به كما اعتاد الملوك في ذلك الوقت، وطلب منه تفسير ذلك الأمر. فقال له المفسر بأن ذلك يعني خسارة الروم في المعركة، فكلمة سالونيك تقترب في النطق من كلمة إغريقية تعني بأن النصر سيكون للغير. فاستاء الإمبراطور وأمره بالرحيل حتى لا يتطير بكلامه، وصمم على حدوث المعركة مهما كانت العواقب. في الصباح الباكر بدأ المسلمون يصعدون على متن السفن واحدا تلو الآخر، وأمر عبد الله بأن يصعد نصف الجيش الإسلامي فقط، على أن يبقى النصف الآخر على البر تحت قيادة بسر بن أبي أرطأة، وذلك تطبيقا لواجبات أمير البحر عندما تكون المعركة البحرية بالقرب من البر، حتى تكون القوات على السفن بمأمن من الهجوم البري عليهم. وبالفعل ما أن صعدت نصف القوة الإسلامية على السفن حتى بدأت في التقدم نحو عدوها. ولكن بعد وقت قصير تفاجأ المسلمون عندما وجدوا الروم ثابتين في أماكنهم، فقد وقف قسطنطين وأمر الجميع بإطلاق السهام بغزارة نحو سفن المسلمين من تلك المسافة، وعليه أمر عبد الله بن سعد بأن يتبادل المسلمون معهم إطلاق السهام، واستمر الوضع على ذلك حتى نفذت السهام من الجانبين. فأمر قسطنطين بإطلاق الحجارة عليهم من الرجال الكامنين على أعلى الصواري، فبدأ التراشق بالحجارة حتى
حتى نفذت أيضا من كل الأطراف. وفي حقيقة الأمر كانت تلك خدعة من الإمبراطور البيزنطي ليضمن نفاذ مخزون الأسهم والحجارة لدى المسلمين حتى لا يكون في مقدرتهم الرد عليهم عندما يسيرون السفن للهجوم عليهم. ويبدو بأن عبد الله قد أدرك الخدعة التي وقع فيها المسلمون، فاجتمع مع أصحاب الرأي سريعا وتوصلوا جميعا إلى خطة في غاية الذكاء. فبعد تبادل الرأي قرر المسلمون بأن يحولوا تلك المعركة البحرية إلى معركة برية ولكن في قلب البحر، وكان ذلك سيتم عن طريق ربط السفن ببعضها البعض حتى تصبح كتلة واحدة يمكن للجنود من خلالها التنقل والقتال بالسيوف مع عدوهم. وبالفعل ما أن شاهد المسلمون السفن البيزنطية تتقدم بحماس وسرعة شديدة نحوهم حتى بدأوا جميعا في تعديل وضع السفن حتى أصبح الروم على مقربة منهم، وبدأت السفن الإسلامية تتوغل بين نظيراتها من الروم. وفي اللحظة المناسبة أطلق عبد الله أوامره وألقيت الحبال من على سفن المسلمين، واستقرت الخطاطيف الحديدية الخاصة بها على ظهر السفن الرومانية، وبدأ المسلمون في جذب الحبال حتى التصقت السفن في بعضها البعض. وكل ذلك كان يتم في ذهول تام من الروم، وقبل أن يستوعب أحدهم ما يحدث كان المسلمون قد قفزوا بداخل السفن البيزنطية. تفاجأ قسطنطين بالتحول المفاجئ للأحداث وأراد إنقاذ الموقف، فصاح في الرجال وأمرهم باستلال السيوف ورد هجوم المسلمين عليهم. فاندفع الروم والتحم الجميع في قتال عنيف بالسيوف على ظهر السفن، واشتدت المعركة وتعالت صيحات الرجال، وسقط عدد لا يحصى من الطرفين، وتحول الماء حول السفن إلى بقعة كبيرة من الدماء، وانتشرت الأجساد في البحر. وبعدما رأى الروم أن الكفة بدأت تميل للمسلمين حاولوا الهجوم على سفينة عبد الله بن أبي السرح وقتله حتى يصبح المسلمون بلا قائد. فتقدمت سفينة رومانية وألقت السلاسل الحديدية على سفينته لتسحبها وتنفرد بها، وبالفعل استطاعوا أن يشبكوا سفينته. ولكن في هذه اللحظة برز أحد أبطال المسلمين وقام بإلقاء نفسه على السلسلة وقطعها بسيفه، وأنقذ بذلك السفينة وقائد المسلمين. واستمر القتال في غاية العنف، وأصبح واضحا للجميع تفوق المسلمين بعدما تساقط الجنود البيزنطيون واحدا تلو الآخر. وكاد الإمبراطور قسطنطين أن يقع أسيرا في أيدي المسلمين، ولكنه نجح في الفرار بعد أن قام بتبادل الملابس مع أحد الجنود، وهرب في أحد المراكب بصعوبة بالغة. وقامت بقية الأسطول البيزنطي بالانسحاب نحو القسطنطينية بعد هروبه، وبذلك انتهت معركة ذات الصواري بانتصار المسلمين الكاسح على عدوهم. كانت معركة ذات الصواري أول معركة بحرية حاسمة في تاريخ المسلمين، أظهر فيها الأسطول الإسلامي الصبر والإيمان والتفكير السليم، واستطاعوا برغم الخسائر الكبيرة أن يتفوقوا على أسطول طالما تسيد البحر وأخضع سكان البلاد التابعة له، وذلك رغم تفوقه العددي الرهيب عليهم. وقد ذكر المؤرخ البيزنطي ثيوفانس بأن تلك المعركة كانت يرموكا ثانيا على الروم نظرا لكثرة خسائرهم ونتائجها الكارثية عليهم. فمعركة ذات الصواري قد كتبت بالفعل نهاية السيادة البيزنطية على البحر الأبيض المتوسط، ومهدت الطريق أمام توسع إسلامي بلا منازع على طول سواحل شمال أفريقيا. ولكن ذلك سيكون حديثا آخر في الحلقات القادمة إن شاء الله.